اوكي، اليوم بدنا نحكي عن الانماس لوجيك ديزاين. حكينا عنه في اخر محاضرة. بدنا نعيد الكلام بالنسبة للانماس لوجيك ديزاين. اذا حدا عنده اي سؤال بيقدر يكتب في الكورس ديسكشن وبحاول اجاوب على اسئلتكم. بتقدر تقرأ chapter 6 section 5. الآن بالنسبة للNMOS logic design نبلش نحكي عن الNMOS inverter with a resistive load. هون عندنا NMOS وعلى اللود عندنا resistor. هذا equivalent لإنفرتر بهذا الشكل. طبعا بالنسبة للإنفرتر عندنا أمس اللي هو اسم الانماس ترانزستور. هو يستخدم كسويتشنج ديفايس، فيا اما بيشتغل يا اما بطفي. The resistor R is used to pull the output high when MS switched off. فعندنا الآن هذا الترانزستور إذا كان مطفي بصير عندنا open circuit هون. فيش عندنا ID يساوي 0، ف VDD يظهر على الاوتبوت. بالنسبة للديزاين بهمنا قيمتين، اللي هو قيمة للريزستور والwidth to length ratio تبع الموسفيت. بالنسبة للديزاين حكينا انه V out equals VDS which equals to the voltage supply ناقص ال voltage drop على ال resistor. When the input is low, MS is in cutoff, the transistor is in cutoff. ID تساوي 0، ما في عندنا تيار بمشي في الدائرة. VDD بظهر على الأوتبوت. VL اللي هو low voltage, logical voltage, must be less than V threshold, اللي هو threshold voltage للMOSFET. As a design rule, VL must be 25 to 50% of the threshold voltage للNMOS. كمثال، إذا عندنا threshold voltage يساوي 0.6 volts، VL لازم تكون ما بين 0.15 فولت و 0.3 volts. constraint الثاني اللي هو dissipated power by the inverter. Okay, dissipated power by the inverter. نعرف إنه power equals VDD times ID. منها بنقدر نطلع maximum current اللي لازم يمشي في الموسفيت. So we need to design the width على length to provide ID when V out equals VL. قبل ما نختار الويدث على length ratio لازم نتأكد بأي region شغال الترانزستور. For VDS larger than VSAT اللي هو saturation voltage يساوي VGS minus VTN. بنكون احنا في saturation region نستخدم ID equals KN over 2 times VSAT squared اللي هو نفسه VGS ناقص VTN. إذا كان VDS أقل من saturation voltage نعرف إنه إحنا في الactive region نستخدم ID equals KN over 2 ضرب 2 times VGS minus threshold voltage times VDS minus VDS squared. Okay.
where Kn equals to Kn prime times الwidth على length. فهنا احنا بنلاقي قيمة للwidth على length اعتمادا على قيمة هذا التيار. الآن بظل عندنا القيمة الأخيرة اللي هو load resistor. So the load resistor is chosen to limit the current when V out equals VL. فإذا كان هون عندنا ال output low على V out راح يمشي عندنا تيار من VDD اللي هو ID. Okay. For V out equals VDD minus R times ID equals V low. نقدر نطلع قيمة R هذا الريزستور بحيث إنه يساوي VDD minus VL على ID. أوكي الآن عندنا load line visualization. نقدر نرسم load line على ال IV characteristic curves لل MOSFET أو ال NMOS. ففي عنا عدة curves ل different biasing. مثلا هون عنا 1 فولت، هون عنا 1.25 فولت لل VGS. زي ما حكينا احنا نقدر نسوي biasing نشتغل على خط معين. الآن بالنسبة للload line بنختار نقطتين اللي هذه النقطة عند ID. okay. قيمة ID نسبة ل VDS تساوي 0. okay. وبنختار النقطة الثانية اللي هي قيمة VDS عند ID تساوي 0. okay. فهذا نختار نقطة على هذا المحور ونقطة على هذا المحور. okay. فبنعرف إنه VDS تساوي VDD ناقص R times ID. ففي الحالة الأولى عندنا VDS تساوي 0، منها بنطلع ID تساوي VDD على R. okay. فهذا هو التقاطع ل ID هون. okay. والنقطة الثانية عند ID تساوي 0 تطلع لنا VDS تساوي VDD اللي هو هذا التقاطع الموجود هون، ونرسم خط بينه. واعتمادا على البايسنج أو VGS بنشوف الانترسكشن ما بين هذا الأكتيف ريجن أو ممكن يكون saturation ريجن زي ما عندنا على هذا البايسنج وهذا البايسنج. okay. وطبعا قيمة VDS تظهر عندنا هون أو sorry VDD. الآن خلينا نشوف بعض الأمثلة على كيف نسوي ديزاين للNMOS inverter. في هذا المثال إن design an NMOS inverter with a resistive load for VDD equals 2.5 volts and P equals 0.3 milliwatts with VL equals 0.2 volts. طبعا إن هذول الاسsumptions طبعا هذا من التصنيع أو من المصنع بيكون assume Kn prime equals 100 microamps per volt squared when the threshold voltage VTN equals 0.6 volts. فأول خطوة بدنا نستخدم ال power constraint. قديش ال power consumption بدنا يكون؟ فعندنا power equals 0.3 milliwatts عشان نطلع التيار ID. okay. ID equals P over VDD بيطلع لنا 80 microamps. then بدنا نتأكد احنا في أي region، في أي شو operation region تبعنا. فبنطلع قيمة saturation voltage طبعا هي VGS ناقص threshold voltage. فعندنا VGS
تساوي VDD اللي هي 2.5 volts فإن 2.5 minus threshold voltage 0.6 9 saturation voltage 1.9 volts. الآن بناء على هذا saturation voltage بنشوف شو operating voltage نسبة للlow logic low. في logic low عندنا 0.2 volts، هذه أقل من saturation voltage فإحنا في active region okay. أو triode region أو non-linear region okay. كلياتهم نفس الريجن مسميات مختلفة. فبنستخدم المعادلة هذه للأكتف ريجن okay. بنعرف شو التيار، بضل عندنا المجهول اللي هو الويدث على اللينث، فهون طلعنا الويدث على اللينث يساوي 2.2. طبعا هذا يونتلس لأنه طول على طول okay. فإحنا بنكتبه عادة في هذا الشكل نسبة للويدث 2.22 واللينث للchannel بدها تكون 1 okay. فإذا كنت أشتغل مثلا بالمايكرون رينج اللينث للchannel بيكون 1 مايكرون مقابل الويدث يكون 2.22 مايكرونز okay. الآن بظل عندنا القيمة الأخيرة اللي هو الريزستور لللود أو resistive value لللود بحيث إنه يسوي limitation ويثبت التيار عند ID okay. فإن R equals VDD minus VL على ID بيطلع لنا 28.8 كيلو أومز. طبعا هون عندنا الدائرة مع كل القيم اللي طلعناها قيمة التيار اوكي. وهون إذا كان عندي الانبوت هاي بده يطلع عندي هون الانبوت لو، فبناء على هذا الانبوت لو راح يكون عندي فولتج دروب على الريزستور وبمشي تيار بالدائرة. طبعا هون الاوتبوت لو راح يكون 0.2 volts okay. والريشيو زي ما لقينا 2.22 over 1 نسبة للويدث واللينث. إذا احتاجنا نرسم اللود لاين طبعا هون راح يكون عندنا عند VDS تساوي صفر. طبعا عند VDS تساوي صفر راح يكون بنقدر نلاقي قيمة ID ونرسم هون أول نقطة. وإذا رسمنا عند VDS هون طبعا هون تقاطع VDS هو عند ID تساوي صفر، وهون واضح انه راح تكون 2.5 فولتس اللي هو قيمة ال VDD. هون عندنا التقاطع هذا راح يكون عند VDD تقسيم R، يعني هون راح تكون القيمة تقريبا 86.8 مايكرو أمبس مايكرو أمبس. طبعا هذا خلافا عن التيار هذا. فهون إن عند البايسنج ل 2.5 volts the VGS هذا الخط okay. فهذه النقطة هون راح تكون اللي هي 80 مايكرو أمبس. اوكي الآن عندنا مثال ثاني. Redesign the same logic gate in the previous example to operate
at a power of 0.4 milliwatts. فهنا ما تغير عندنا إشي عن الدائرة في المثال الأول إلا الباور consumption يعني أو الباور dissipation للإنفرتر اللي هو 0.4 milliwatts. فالبايسنج راح يكون نفس الإشي، فاللي بتغير عندنا بس إيش التيار اللي بمشي في الدائرة، فبناء على هذا الباور راح يطلع لنا تيار مختلف. okay. لكن بالنسبة بنضل احنا في الأكتيف ريجن okay. لأنه VGS ما تغيرتش، الساتوريشن فولتج ما تغيرش، فالمقارنة بينهم نفس الاشي راح تضل. فاحنا في الأكتيف ريجن نستخدم نفس المعادلة. اللي راح يختلف عنا هون ايش الويدث واللينث، بنلاقيه بناء على هذا التيار. ففي الحالة الويدث over length ratio راح يكون 4.44 over 1. اوكي. الملاحظة هون اللي بدنا نلاحظه انه التيار هنا ID صار ضعف التيار في المثال الأول، بناء عليه صار الويدث ضعف الويدث في الحالة الأولى. بعد هيك نلاقي قيمة الريزيستنس أو الريزستور عشان نسوي limitation على التيار، أو نسوي limit للcurrent بحيث إنه يمشي بس 160 مايكرو أمبس في الدائرة ده عادي. فبنلاقي 2.5 minus 0.2 تقسيم ال 160 مايكرو أمبس بطلع لنا 14.4 كيلو أومز. وهنا طبعا هذه رسمة للدائرة وتوضيح كل شيء نفس، ما تغير عنا أي شيء. عنا VDD equals 2.5 volts. فاللوجيك هاي 2.5 volts، اللوجيك لو على الاوتبوت 0.2 volts. تغير عنا بس هون الريشيو الويدث على اللينث ريشيو للماس، التيار اللي بيمشي في الدائرة والريزستور. اوكي الآن عنا مثال ثالث وآخر مثال لمحاضرة اليوم. Design an NMOS inverter with a resistive load for VDD equals 3.3 volts and P equals 0.1 milliwatts with VL equals 0.2 volts. Assume in the transconductance of the device equals 60 microamps per volt squared and the threshold voltage is 0.75 volts. طبعا هون زي كأنه عندنا تكنولوجي مختلف، عندنا 3.3 فولت لوجيك. فخلينا نبلش في حلها. أول نقطة بدنا نلاقي requirement للتيار بحيث إنه ما نتعداش power consumption. فعندنا ID equals 0.1 milliwatt تقسيم 3.3 volts بيطلع لنا 30.3 microamps ID. اوكي الآن بدنا نشوف في أي ريجن احنا شغالين. فعندنا VSAT equals VGS minus VTN which equals to 2.55 volts. VDS اللي هو يساوي VL logic low voltage اللي هو 0.2 volts، هذا أقل طبعا من saturation voltage اللي هو 2.55. فإحنا شغالين في الأكتيف ريجن. الآن باستخدام معادلة ID في الأكتيف ريجن بنلاقي الويدث على اللينث ريشيو هون بيطلع لنا 1.03 over 1. okay. بالنسبة لل current limiting resistor أو resistive load يساوي voltage supply 3.3 volts minus low voltage اللي هو 0.2 volts تقسيم
30.3 مايكرو امبس اللي هو الاي دي. هذا يساوي 102 كيلو اومز. اوكي، هون عندنا في الرسم مبينة الدائرة القيم اللي طلعناهم. اوكي، واللوجيك هاي input 3.3 volts and the logic low output 0.2 volts.